أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في ظلال وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في ظلال وعيون. ما شاء الله. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. ما شاء الله. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنا كذلك نجزي المحسنين. ما شاء الله. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون. صدق الله.